في جولة سريعة هنحاول نلف كل الأحياء بتاعت مدينتي ونوضح لكم على الخريطة كل التفاصيل الخاصة بمدينتي. قدام مننا الخريطة موجودة اهيت، اللي باللون اللبني دي العاصمة الإدارية الجديدة. طبعا هي موجودة في جنوب مدينتي اللي باللون اللبني دي كلها. اللي فوق منها دي اللي باللون الأحمر دي مستقبل سيتي. دي مستقبل سيتي اللي باللون الأحمر دي. ده كده طريق السويس اللي باللون البامبي قدام مننا. دي طبعا مدينة الشروق شمال مدينتي. آه كده دي العاصمة الإدارية الجديدة. ده كده هنا في بوابة على محور الأمل بتربط مدينتي بالعاصمة الإدارية الجديدة. ده كده القاهرة الجديدة. ده كده الطريق الدائري الأوسطي اللي باللون الأصفر ده. الطريق الدائري الأوسطي ده طبعا طريق السويس شمال مدينتي. طبعا مدينتي من مدينتي للقاهرة تقريبا 45 كيلو. 45 كيلو من مدينتي للقاهرة. قصاد مننا على طول هي دي مدينتي اللي باللون الأخضر دي. آه، ده كده البوابة الرئيسية لمدينتي، بوابة رقم 1 اللي قدام مننا دي. ده طريق السويس اهو. لو انت جاي من طريق السويس بتخش من على الطريق البوابة رقم 1 ده. كوبري طلعت مصطفى، الكوبري اللي رابط بين مدينة الشروق ومدينتي. ده كوبري طلعت مصطفى، اسمه كوبري طلعت مصطفى، دي مدينة الشروق. هنا البوابة الرئيسية لمدينتي هنوريها لكم دلوقتي في الفيديو. البوابة الرئيسية لمدينتي لما بتيجي تدخل بتدخل من الطريق الرئيسي، دي البوابة الرئيسية أو بوابة رقم 1. ده الطريق الرئيسي لمدينتي. اللي قدامكم دي منطقة الفيلات. احنا كده داخلين من طريق السويس على البوابة الرئيسية لمدينتي، بوابة رقم 1. كده في ظهرنا طريق السويس. اللي على ايدينا الشمال مباشرة كوبري طلعت مصطفى، الرابط اللي بيربط بين مدينتي وما بين مدينة الشروق. دي البوابة رقم 1 مميزة طبعا. من بعيد بتشوف عليها علم مصر من بعيد كده. فبتعرف ان دي بوابة رقم 1 لمدينتي. دي البوابة هي شكلها جميل جدا، فيها اكتر من نافورة مية. المنظر العام بتاعها تحفة بصراحة. احسن حاجة في مدينتي هنا الاهتمام طبعا باللاندسكيب والزرع والاشكال الجمالية. يعني بصراحة شغل عالي جدا جدا جدا. زي ما انتم شايفين كده دي البوابة الرئيسية لمدينتي، البوابة رقم 1. دي اللي في الصورة هي حاجة كده تحفة بصراحة، تحفة معمارية. دي اللي بتظهر في الاعلانات وبتظهر في كل الاعلانات الخاصة بمدينتي، بتلاقيهم بيصوروا من فوق المدينة، من فوق البوابة دي. دي كده البوابة رقم 1 او البوابة الرئيسية لمدينتي. ده كده اسمه الطريق الرئيسي او طريق مدينتي. الطريق اللي احنا داخلين عليه ده اسمه طريق مدينتي. زي ما انتم شايفين كده اللاندسكيب والزرع حاجة بصراحة تفرح بصراحة. منظر جميل جدا. اللي على ايدينا اليمين دي كلها منطقة فيلات، وعلى ايدينا الشمال برضو منطقة فيلات. دي كده كل المنطقة دي منطقة فيلات على ايدينا اليمين. على ايدينا الشمال منطقة فيلات، وهيبقى موجود على ايدينا الشمال نادي الجولف. هنا كده برضو منطقة فيلات ومنطقة نادي الجولف في المنطقة اللي على ايدينا الشمال دي. طبعا مساحة مدينتي 8000 فدان. ان بدأوا العمل فيها من 2006، يعني من 2006 وهم شغالين في المراحل بتاعة مدينتي مرحلة مرحلة. طبعا احنا عندنا منطقة كاملة للفيلات على شكل دايرة هوريها لكم في الخريطة. احنا كده ماشيين على الطريق، مستمرين في المشي على الطريق الرئيسي طريق مدينتي. كل ده احنا جوه مدينتي دلوقتي. على ايدينا اليمين وايدينا الشمال منطقة فيلات. المنطقة دي بتظهر في الخريطة على شكل دايرة كده. طبعا الاهتمام بالمنظر الجمالي واللاندسكيب ده اهم حاجة موجودة في مدينتي. يعني ده اهم حاجة موجودة بصراحة في مدينتي، الاهتمام باللاندسكيب. بصراحة يعني دي اكتر حاجة هم ناجحين فيها، موضوع اللاندسكيب والشكل الجمالي والخضرة. حاجة جميلة جدا وحاجة تفرح زي ما قلت لكم.
احنا كده داخلين على المسجد الرئيسي اللي بدأ يظهر في الصورة. ده المسجد الرئيسي لمدينتي، جنب منه سنترال بارك، وقدام منه النادي الخاص بمدينتي. نادي مدينتي عبارة عن 200 فدان، يعني النادي في مدينتي عبارة عن 200 فدان. النادي بس لوحده ممكن قد كومباوند او اكتر في التجمع، يعني اللي فيه كومباوندات في التجمع ممكن مساحتها ما تعديش ال 50 فدان. ده كده المسجد الرئيسي على ايدينا اليمين، وجنب منه السنترال بارك، وقدام مننا على طول بيبقى النادي الخاص بمدينتي. معلش انا بحاول احرك الكاميرا يمين وشمال علشان اوريكم يعني بحاول اجيب اكبر قدر من الصور واكبر قدر من المشاهد، يعني فلذلك تلاقيني حركة الكاميرا بتكون سريعة شوية. الدايرة اللي ظاهرة في الصورة دي منطقة الفيلات. قدام مننا ده نادي الجولف بالبحيرات بتاعته زي ما انتم شايفين كده. دي منطقة فيلات برضو، كل دي منطقة فيلات. ده نادي الجولف زي ما قلت لكم. كل المنطقة دي ده الطريق اللي احنا كنا ماشيين عليه دلوقتي في الصورة، اللي احنا كنا ماشيين عليه دلوقتي حالا. ده المسجد اللي احنا لسه مورينكم في الصورة. ده جنب منه سنترال بارك. ده المسجد الرئيسي، وجنب منه على طول السنترال بارك. ده كده السنترال بارك. وده قدام مننا على طول، ده الطريق اللي احنا كنا جايين منه. وقدام مننا ده النادي على طول. ده كده لو دخلنا يمين يبقى النادي بيكون على ايدينا الشمال. المنطقة اللي انا بشاور عليها دي كلها منطقة النادي. دي منطقة النادي. دي منطقة البي 1. دي منطقة البي 1 اللي انا بشاور عليها دي. كل دي منطقة البي 1. وجنبها منطقة البي 2 ومنطقة البي 8. يعني بي 1 وبي 2 وبي 8 جنب بعض، 3 جنب بعض على محور واحد. حاليا احنا دلوقتي موجودين على ايدينا اليمين منطقة البي 1 في مدينتي. دي منطقة البي 1 في مدينتي اللي احنا لسه شايفينها دلوقتي على الخريطة. قصاد منها منطقة الفيلات. كده احنا في ظهرنا النادي مباشرة. قدام مننا كده لو استمرنا في الطريق ده كده بوابة رقم 2، وعلى ايدينا الشمال هيكون الارابيسك مول والاوبن اير مول. طبعا لو في نهاية الطريق لو دخلنا يمين هنروح على منطقة البي 2 والبي 8 ومجمع البنوك. دي كده مجموعة منطقة البي 1. دي كده البي 1. طبعا زي ما قلت لكم مدينتي 8000 فدان. تم البدء فيها من 2006، يعني شغالين فيها من 2006. بينها وبين القاهرة 45 كيلو على طريق السويس مباشرة. كده قدام مننا ارابيسك مول على ايدينا الشمال. لو دخلنا كده على ايدينا اليمين هنكمل ونروح البي. كده احنا موجودين في منطقة البي 8.
طبعا شكل العمارات مختلف. الشكل بصراحة شكل العمارات مختلف تماما عن عمارات باقي عمارات مدينتي. المساحات هنا على فكرة كبيرة برضو عن مساحات العمارات. المكان اللي احنا ماشيين فيه ده المكان الفاصل ما بين البي 2 اللي قدامنا، العمارات اللي قدامنا دي عمارات البي 2، وعمارات واحنا وعلى ايدينا اليمين عمارات البي 8. ده كده مجرى السيل. عاملين مجرى السيل كده بشكل جمالي جدا، عامل زي منطقة النهر الأخضر اللي هتتعمل في العاصمة الإدارية الجديدة. ده كده كل دي منطقة مجرى السيل زي ما انتم شايفين كده، حاجة جميلة جدا. المنطقة دي ممتدة كده ما بين البي 2 والبي 8 والبي 3 والبي 7. قدام شوية كده هنوريها لكم برضو في الفيديو، يعني هنكمل لكم في الفيديو وهنوريها لكم. دي كده اللي على ايدينا الشمال، عمارات اللي على ايدينا الشمال دي منطقة البي 2. دي كده احنا دلوقتي موجودين في البي 8. بصراحة اللاندسكيب والشكل العمارات بصراحة ممتاز جدا. المساحات جوه كويسة جدا وكبيرة. يعني مساحات الشقق هنا مختلفة تماما عن مساحات الشقق هناك في باقي مدينتي. حتى الشكل العمارات مختلف تماما. المساحات بين العمارات كبيرة برضو وشكلها جميل جدا. ده يعني احنا كنا عملنا فيديو منفصل لمنطقة البي 8 قبل كده، ممكن الناس ترجع له وتتفرج عليه. حاجة جميلة جدا منطقة البي 8، حاجة جميلة جدا. اللي في المكان الوحيد في مدينتي اللي فيه باركنج تحت العمارات هو منطقة البي 8. باقي العمارات في باقي مدينتي الباركنج بتاع السيارات كله سطحي، لكن في منطقة البي 8 عاملين باركنج تحت العمارات. عاملين فيه نظام فاير فايتنج وفاير الارم تحت العمارات برضو، بحيث لو حصل حريق لا قدر الله ولا حاجة يبقى فيه وسائل الدفاع المدني موجودة ومتاحة، يعني متوفرة. زي ما انتم شايفين كده المنظر جميل جدا. دي منطقة البي 8، منظر جميل جدا جدا جدا، حاجة تحفة بصراحة. يعني بصراحة أجمل حاجة في شغل طلعت مصطفى اللاندسكيب بتاعهم والشغل الزراعات. المساحات الخضراء بصراحة عندهم كبيرة ومتوفرة وحاجة جميلة، يعني حاجة تدعو للبهجة يعني. ده كده منطقة البي 8. هنروح ونكمل بقية الفيديو بتاعنا. هنرجع تاني على طريق مدينة الرئيسي. الطريق ده كده هنروح على منطقة الساوث بارك عند البي 3، والمنطقة اللي هي منطقة خاصة بالمنطقة تجارية. ده كده منطقة البي 3 اللي قدام مننا دي. كل دي منطقة البي 3. ده منطقة البي 7، المنطقة اللي احنا كنا لسه بنتكلم فيها، اللي هي المنطقة الفاصلة ما بين البي 7 والبي 3. قدام مننا هنا منطقة الساوث بارك، كلها منطقة محلات ومولات تجارية. حتى في موقف للأتوبيسات في المنطقة هنا. هنشوف الكلام ده كله دلوقتي في الفيديو. كل ده منطقة الساوث بارك. كده احنا في الدوار الموجود قدام مسجد خالد بن الوليد، اللي هو في بداية منطقة الساوث بارك. على ايدينا اليمين دي منطقة فيلات. ده كده بدأنا، ده اللي خلف المسجد ده المجمع الطبي. ده مسجد خالد ابن الوليد. جنب بعد منه على طول منطقة الساوث بارك، هي طبعا منطقة كافيهات ومنطقة مطاعم. دي منطقة البي 3 اللي احنا وريناها لكم في الخريطة من شوية. كل دي منطقة ترفيهية بصراحة جميلة جدا، فيها بحيرات، فيها كافيهات، فيها مطاعم، فيها مولات تجارية، فيها كل حاجة بصراحة. منطقة خدمية جميلة جدا. ده طبعا موجود باركن للسيارات قدام المنطقة عشان الناس اللي عايزة تركن عربياتها ولا حاجة. كل حاجة معمول حسابها هنا بصراحة بدقة يعني. كل ده منطقة الساوث بارك قدام مننا كده. طبعا بعد من ده اتوبيس خاص بمدينتي بسكان مدينتي. على ايدينا الشمال دي منطقة البي 3 زي ما انتم عارفين، زي ما لسه قايل لكم دلوقتي. طبعا الحركة قدام مننا الاتوبيس الموقف الخاص بمدينتي موجود في المنطقة دي كده. هنا هتبدأ كده ده الموقف الخاص باتوبيسات مدينتي. هنا طبعا في شهر عقاري، في نقطة شرطة في المنطقة دي كده، في مكتب بريد. كل الخدمات موجودة في المكان ده كده. كده على ايدينا الشمال منطقة البي 7 ومنطقة البي 6. يعني كده منطقة البي 6 على ايدينا اليمين، منطقة البي 7 على ايدينا الشمال.
كده احنا دي المنطقة اللي احنا كنا بنصور فيها دلوقتي حاليا، منطقة الحركة هي موقف الأتوبيسات. كده المنطقة اللي فيها موقف الأتوبيسات، فيها نقطة الشرطة، فيها مكتب البريد، فيها الشهر العقاري، فيها السنترال الخاص بمدينتي. زي ما قلت لكم، ده كده منطقة البي 6 اللي لسه وريها لكم في الفيديو من شوية. دي منطقة البي 6، وصاد منها مباشرة منطقة البي 7. دي كده منطقة البي 7 قدام مننا دي. ده كده منطقة مجرى السيل اللي انا وريتها لكم في البي 8، اللي عاملة زي النهر الأخضر في العاصمة الإدارية الجديدة. طبعا المكان هوريه لكم دلوقتي برضو جميل جدا، فيه كمية زرع، يعني حاجة جميلة جدا وحاجة مبهجة. طبعا دي كلها دي منطقة فيلات، دي منطقة فيلات مودرن، معمولة مودرن مش كلاسيك. دي طبعا المنطقة الفاصلة ما بين المستقبل سيتي وبين مدينتي. هنا المنطقة الفاصلة ما بين الار 3 والار 7. ده كده مجرى السيل على ايدينا الشمال، اللي احنا لسه شايفينه برضو زيه كده، نفس المنطقة دي في بين البي 8 والبي 2. يبقى ده على ايدينا اليمين منطقة البي 7، وعلى ايدينا الشمال منطقة البي 3. من هنا ده منطقة النهر الاخضر او مجرى السيل الخاص بمدينتي. صراحة منطقة جميلة جدا وحاجة جميلة جدا.